حتى مواطنه مع واه مع دهينه هذاك تاع اللي كان في الفيس، واحد جماعه وي المغاربيه. قلت جيت دير ديبا انت مع هذا بروغريسيست، مع واحد قال لهم انايا يموتوا لي لايك، يموتوا لي جماعه لاكوش ولي كومونيست يموتوا، ما نترحمش عليهم ما يهمونيش. ديجا هذا يحرق لك مخك. لا صاي زادوا كملوها مع بو كمال داود الله يرحمه البارح. هي سي بون زعما صاي ما نزيدوش نهضروا على لاي سيتي، لقينا نديروا حاجه واحده اخرى. نبدلوا السوجي باسكو ما غاديش يتبدلوا. فازي امين، زيد لهم كالكو انفورماسيون الا كان. نعطيك اكزومبل جو دغيا. سي انا ثاني نبروفيتي. بار اكزومبل نقولوها. كنت تو ديبارك تجيب معاك سوار، حاب تحل بار اكزومبل ريستورون، ولا دير بار اكزومبل عفسه هكذا ان كوميرس، تدخل ديريكتومون دير ان كوميرس بسواردك. كيفاش اسكو كيما هنا في فرنسا لازمك تيتر سيجور ولازمك كذا؟ لا نو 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 ما كانش منها دراهم. هنا الاي دي اللي تعرفوا بها. مهم حاجه تكون فيها لا فوتو تاعك، باغ اكزومبل باسبور، فيزا ميتا، فيزا اكسبيري، والباسبور تاعك فيه وجهك، تعتبر اي دي اللي هي زعما اون بياس ديدونتيتي فالابل. اي بوي سي تو. ما يحوس لك ني على تيت سيجور، ني فالابل، ني لا مونسيون اتيديون ولا سالاري ولا كان فون فيزيتور كوميرس باغ ولا اكزومبل، هما عندهم نو عقليه كيما هنا في فرنسا، لو فون كوميرس والماشان باغ اكزومبل نو باتشي. نو نو. ايه باش تكري وتشري ثاني كيما فرنسا، الحيطان وحدهم والفونت كوميرس وحده. تقدر تطلع الفونت كوميرس تاعك وحدك. داكور. هنا باش نقول لصاحبي، هنا سكي مارش بيه هنايا الماكله الهرق، ما تجيب لهم سبيسياليتي واحده اخرى، تبدل لهم شويه سبيسياليتي. هذا يكون. لا ليفريزون تخدم هنا باسكو كاع الناس تاكل برا. انا واحد من الناس مالغري كو نخدم 8 اور باغ جور، سامدي ديمونش قاعد مريح، ما نقدرش نطيب، ناكل برا ولا نكوموندي. راه كاين واحد 20 ابليكاسيون تاع ماكله في التليفون. كيما فرنسا كيف. اوبر ايت، بوست ميت، منا تكوموندي يجيب لك ماكله للدار. شحال باغ اي بوي اكزومبل سي تو. انفستيسمون تما نقولها دير ان ريستورون ولا ان تروك كوم سا؟ جو سي با، لقيتني نخمم في هذا السوجي بين ندير هنا ثاني ريستورون باسكو خدمت ديجا في هذا الدومين. اي جو سي با، entre tu peux dire entre 50 000 et 100 000. 100,000 هكاك. داكور. 100 000 مليحه. كان جماعه قال يحكيو على كان جماعه يحكيو على الفيزا، قال لك تتباع هذه يا خويا العزيز، هذه تتباع الفيزا. شوف اسماعيل، هذه الفيزا تتباع وكذا. ما في فرنسا ما كانش الفيزا ما تتباعش، ما كانش فيزا تتباع. ما تنتبهش. الفيزا هذه اللي يقول لك انا نبيع لك فيزا وقاعد يحشي لك باي تروح حراق، ومن بعد كي تلقى روحك في الاوروب تلقى روحك بورقه ما عندها حتى معنى، قادر من تما يهزوك لابوليس. ما كاينش حاجه تتباع. هذه تاع شريت فيزا هذه يا صديقي، مع كل احتراماتي يكذبوا في الحومه هذو. ما نقول لك شكون اللي يديروها حتى الحومه هذوك اللي يريوها في القهاوي ونشري يهضروا ويدير بيدي هكا. لا كان هضر ويدير هكا بعد عرفوا بلي كذاب. اني شريت فيزا من عند امين بحالي واد النبي، فيزا شريتها من النبا. هكذا يديروا عندنا حنا كذوبات. 100 مليون. ما كان فيزا. هذه فيزا هي حاجه تمدها القنصليه تمدها الاخرى ما يمدها، سواء تمدها لومباساد ولا ان كونسولا. هذه الفيزا تتشرى سي با. حتى الجزائر ما تتباعش، حتى الجزائر اخمج بلاد في العالم ما تتباعش. الصومال تروح للصومال ما تقدرش تشريها. تروح حتى لي زيتازوني يا ربك، كروند بويسونس ايكونوميك. الفيزا هي دير دوسي. دركا لو دوسي د فيزا امين تاع الامريكان هم يقدروا يشوفوه في جوجل. واش هو باغ اكزومبل Ouais. اسكي كاينه حاجه خلاف تاريخ خلاف دير فيزا؟ افا الوقت تاع الفيزا اسكو تقدر تهضر لنا بلا ما يروحوا؟ كاين اللي ما يفهموش لونجلي باغ اكزومبل ما يقدروش الجوجل يفهموا جو سي با. انا ما درتش فيزا توريستيك من قبل. درت فيزا قلت لك ديميغراسيون ديريكت تاع لا لوتري. مي بريسك كيما كاع لي كيما كاع لي زوتر بي، تبروفي باللي راك مليح فينونسييرمون، باللي عندك دراهم، وباللي راك قادر تولي لالجيري تعيش. جو سي با، انا ترافيكي لا ان فونت كوميرس. انا نعرف ناس ترافيكاو كواعط بلي كوم كوا عندهم كوميرس كبير، دي زوم دافير، عطاوهم فيزا تاع 10 زون، ماشي 2 زون، عطاوهم 10 زون. هو مسكين ما يسعى والو في الجيري، ترافيكا كواعط. دون سي با بيان باش انسيتي لي جون باش ترافيكو. مي هادو يعرفوا، هادو الناس يخدموا في الدومين انفورماتيك، يعرفوا لي ديمارش، يعرفوا كومون سا سباس وكاع.
خدموا تبروفي بلي عندك دراهم، وتبروفي بلي راك قادر تولي بلي انايا عندي خدام سيدي في سوناطراك ولا حاجه كيما هكا، يمدوا لك فيزا نورمال. انا ما نعرفش واحد يخدم في سوناطراك ولا في نافطال ولا في سوسيتي مليحه ريفيزاوها لا، ولا ان كوميرسون. ما نعرفش واحد كوميرسون عنده كوميرس اكزيستي وكاع في الجيري ريفيزاو له الفيزا. درك نسقسيك دونك السؤال فوالا. خلاف. ان فرونسي وي يصدم طال ما كان لا فيزا لا شكوبي. يدير بتاع الفرونسي يدير ايستا، وعنده الدروه تاع السيجور تاع 90 جور في 6 موا. دير شكون ابل الايستا. هذه وكان تدخل بلا فيزا. ابري الا بالك باغي تجي تخدم وتانفيستي، كاين فيزا تاع دانفستيسمون، كاينه فيزا تاع ستاج، كاينه فيزا تاع خدمه. لو كان تلقى خدمه ولا تلقى بروميس دومبوش هنايا، كاينه فيزا سبيسيال ديرها اوتون كان فرونسي. جو بونس اللي هي جي 1 ولا حاجه كيما هكا، جي 1 جو بونس جي 1. تسمع بحب يقول وان ريزيدون كيما واحد عنده ان تيتر دو سيجور هنا اون فرونس، ريزيدون اون فرونس. يدوموندي فيزا نورمال، يدوموندي فيزا يمدوها له، يدوموندي فيزا توريست بي 1 بي 2. بصح لي فرونسي يدير ايستا. الا راك باغي تحب تطلع كاين واحد الجروب يهضروا بزاف على هادو لي ديمارش، ماشي كيما لي جروب تاعنا. غادي نسيتي لكم هادي باسكو لي جروب تاعنا الجيريان كوميونيتي ان يو اس اي، ولا واحد الجروب سموه لي زالجيريان ان نيويورك. تلقى 10% يهضروا على لي ديمارش في لي زيتازوني، الشير اخر ربي الفيس حرام فوتبول زاتشي بالماضي رابح سعدان بوقرا. اي هادو هما. كاين جروب سموه لي فرنشي ان نيويورك، لي فرنشي اف ار او ان سي اش اي واي ان نيويورك. يهضر لك على لي ديمارش تاع الخدمه وتاع لي زيتود وتاع لي شونجمون دو ستاتيو ولي زاد هنايا كي كومون سا سباس، كونسيي جوريديك كي شغل جو سي با انا ان كونسيي جوريديك في جروب تاع فيسبوك. ايه كيما واحد انا شفع ليا قبل ما نطلع لفرنسا، قال لي كل حال البلدان الكفار هذو الغرب هذا الكافر هو مليح بصح تروح ما تاكلش الحلال. تسمى خلى انسان ما خمم في والو، السخا يروحوا في ريستورون وياكل فيه راس تحلوف، محتموا عليه راس تحلوف. شغل داو هكذا داو من الايروبور كركروه ودخلوه للريستورون وجاب له حلوف بودني هكا خشمو طالع وقالوا له كل، وقال لهم كيف ندير انا مسلم يبلع. قال لي يروحوا لا سوليسيون سهله. لم ياكل كل الفرماج ما تاكلش كل الحمص. ماكدو في ماكدو في برجر كينغ اللي ما يبغيش ياكل صوالح ماشي حلال كاين فيش. اضعف الايمان روح كل فيش الحوت. كل هما شنو مرض دونك فيش مرض بالدين شنو. انا عطيت سوليسيون. هاي لا سوليسيون كل فيش. الفيش دروك ما فيش الحلال والحرام كل فيش. ما قال لك انا بان خلاص شغل تقول له باغ اكزومبل والله ليميغراسيون بصح الحلال. منين تشري اللحم حلال منين تشري يا خويا ما تاكلش الناس ما تاكلش اللحم ما يحبسها. او غير في الجزائر طرف شخشوخه اونجان ماشي طرف اللحم اونجان بالعظم هكذا باللحومات هما ياكلوا اللحم. ما كاينش اللحم هذه خلاص الناس يحبس اللحم هذه الناس يحبسها. انا ناكل القمح كل القمح. انا نقول لك البلا بريفيري تاعي هنا في نيويورك واللي دوخني واللي ما نقدرش نديميناجي على جاله، اللي هي بيتزا ارتيشوك. بيتزا بالقرناع ويدير فيها 8 فروماج. هذه اللي قلي امو ناكلها 4 فوا 5 فوا باغ سيمين. ما فيها لا لحم لا حلوف لا مصروع لا يديك لا يردك. مانيش نهضر على الحلال ولا الحرام. انا قلت لك هذه طحت امورو بهذه البيتزا هذه ارتيشوك. اوغوزمون كاينه بارتو، كاينه في الكوينز في بروكلين في منهاتن بارتو وين تروح تلقاهم محلين. هاني عطيتها سوليسيون. والعيد الكبير شغل يخصك في ديتاي. بوزلوف العيد الكبير وين تذبح؟ يصبر روح الساعه دير الصوارد اخدم يخرج من الميزيريه ويخمم العيد الكبير وين راح تذبح. ما كيفاش تذبح يخمم لك في دي ديتاي في المولد كيفاه. ولدك يروح يقرا في المولد شغل دي ديتاي. وين مولد يا ولدي راح هرب ربك موت في اللقاء راح يموت راح تخلط هرب. نقول لك على هذه في نيويورك 2014 داروا ان لوا في نيويورك باللي العيد الصغير والعيد الكبير كون جي بي بور لي ميزيلمون. مي انا البروبليم تاعي كي سبوز كومون سافوار باللي هذا البنادم ميزيلمون ولا ماشي ميزيلمون. انا نقدر
جو باس بوغ ان مسلمون، نقدر جو باس بوغ ان جويف بور باسي لي فاكونس تاعهم، ويكون كونجي بيي تاعي. داروا لهم حاجه باللي كونجي بيي والناس ما تقراش في السكول، بصح كيما هكا سما راك تروح تقول لهم يا فلان انا ميزيولمون، انا شوي كونتر هذه. الا باغي تكون مسلم ولا بينك وبين روحك ما تروحش تقولها للناس ولا دير دي زافيش ولا حاجه كيما هكا. جوست ان لا بتي كاين اون باساج على اوبسيسيون، كاين على بالك فوالا كاين هادو ثاني سي امبورطون باش نحكيو عليهم، هادو لي زوبستاكل كولتورال هادو شغل نروح بلينا نو بصح تبلاكيو. اسمح لي نقول لك حاجه، نقول لك حاجه، هادو كاع الناس اللي يكونوا كيما هكا مع الوقت، ان نون دو زون تروا زون، لا بغا يكون متشدد، لا بغا يكون اونسيان فيس، افيك لو طون il va s'intégrer ويعرف باللي لا لايسيتي ما كاش كيفها. ماغري يقعد مزير روحه قدام الناس هكا، باسكو حنا بزاف نسمعوا الكلام الناس وتخاف من كلام الناس، على فلان راه حسن اللحيه، على فلان قلعت الحجاب. مي افيك لو طون يعرف باللي ما كاش كيما لا لايسيتي، ويذوقها غايه. هنا في امريكان ميجي الامريكان يذوقها غايه. ايه شغل مكثرين بزاف قال لك هذا مات بارتيس. قال لك اون فوا كو تي شوازي في لا لوتري quelles sont les بوغ لي démarches à لوتري سي suivre كوا pour لي démarches؟ pour l'obtention de تاع الفيزا. عندك الكيس نمبر، سكون ابل نيميرو تاع الدوسي، يكون بين ال1 وال 80000. الا كنت ما بين ال1 وال 50000 غادي تدي فيزا اوتوماتيكمون. صرا بروبليم هذا العام حبسوا في ال 39000، تسمى لو كان تكون قل من 40000 تدي الفيزا، تولي تقارع الفيزا بولتان. الفيزا بولتان هذه شاك موا يعيطوا نيميرو. باغ اكزومبل رانا حابسين في ال 8000 بور لي فيزا تاع الموا دو نوفمبر. رانا حابسين في ال 8000. تسمى الا كانت الكيس تاعك قل من 8000 غادي عندك رونديفو في لو موا دو نوفمبر في لونتروتيان. مين تربح لا لوتري عندك واحد الفورمولير سموه دي اس 260. شي قريت شي خدمت لي زادريس، اسكو درت كريم نو، اسكو تاجرت في البشر نو، اسكو كنت بروكسيونيت نو، اسكو شاركت في الحرب نو. دي كيسيون بيدون تعمرهم تفاليدي. اون فوا تفاليدي يولي عندك الكيس نمبر تاعك تقعد تقارع. اون فوا تجي لا دات تاعك يرسلوا لك ايميل، ولا مين تدخل تفيريفي لا دي اس 260 الابليكاسيون سموها دي اس 260، تعرف وين انت الانتروتيان تاعك. ولونتروتيان ساهل، لونتروتيان ساهل زعما كيسقسيك يشوفك باللي اسكو انت بنادم مريض بسيكولوجيكمون ولا لا. باسكو كاين واحد عنده الباك مي بهلول يروح يقعد يسقسي فيك يشوفك الا انت بصح ولا لا، يسقسيك على قرايتك، يسقسيك الهضره اللي هدرتها في الدي اس 260. انا قلت لها قريت ايكونومي وفينونس، في لونتروتيان سقساتني قالت لي احكي لي على الايكونومي وفينونس. قلت لها شنو نحكي لك؟ نحكي لك على 47 ماتير قريتها. قلت لها نجبدهم لك كاع، هي قاعده تضحك قالت لي سي بون حبس، بون شونس وزيتازوني. اي بوي سي تو. عندك بيتيتر فيزيت ميديكال ديرها، عندك دي فاكسين ديرهم، بروسيدور ساهلين زعما تلقاهم بارتو سور انترنت، ماشي حاجه. هي ليسونسيال اون فوا يتيروا اسمك يقولوا لك يو هاف بين راندوملي سيليكتد، هذاك هو المهم. المهم يا جماعه من بعد اللايف اني نخليه، وفي لي كومونتير تلقاو عند امين لو ليان باش ديروا لا لوتري باش تبارتيسيبيو. جربوا، او عاطف صاحبي يتفرج، جرب عاطف، اضرب حط الاسم، اضرب الاسم تاعك اضرب الاسم تاعك بالك يخرج. جربوا حطوا الاخر الاسم تاعكم بالك شي تصلح فوالا، سيرتو اللي راهم في الجزائر هكذا باش شوف ديجا عادي كاش هربه ولا كاش ما تصلح هربه ولا كاش ما تصلح من بعد اللي يحصل والله اللي تصلح لهم بعد وكذا يحوس على بلوس دي ديتاي يقدر يتقاو امين ومعايا امين يشوف امين ولا غير سي انتريسون. كاين واحد قال لك اتمنى ان العلمانيه التي تبشرون بها لا تمنع من بناء مصلات. يا صديقي هنا في ليون حدايا بعد هنايا في المسجد او معدي واحد 5 كيلومتر العسكر تاع فرنسا يعس على الجزائري اللي يصلي لداخل، دايرين بالمسجد وهازين السلاح ويعسوا على الناس اللي تصلي. اسمح لي نقول لك اسمح لي نقول له حاجه برك، في الاوروب بيكون في علمك تشبع صلاه عباك الطبه هذيك اللي ما دارتلكش في الجزائر دير لك في فرنسا. في الاوروب تلمو كاين المساجد ما تخافش تصلي وتبكي وتقرا القران ودير العيد الكبير ما تخافش. صح. ما تخافش العلمانيه نزيد نهضر لها هذا، نقولها بلي العلمانيه الفافوريز الاسلام. هنا في نيويورك الباركينغ واعر، كاينين بلايص تاع باركينغ، كاين بلايص اللي انتردي تباركي فيهم، انتردي. لو كان تكون مباركي فيهم اون اموند تاع $135 $185
$35 ولا يدوها لك فوريير، يطاوها يدوها فوريير. وانت لا بوليس ما ابليكوش هاد لا لوا من تكون صلاه الجمعه، صلاه العيد، صلاه التراويح، ويعسوا عليك، يجيبوا لك بوليسي في القن تاع لا غي، وبوليسي ولوطو في لا غي، وباركي وين ما حبيت، وطلع فوق التروطوار. جامي شفت امريكان اوتوريزاو له يباركي فوق التروطوار، شفتها غير لي ميزولمون من يكونوا في صلاه الجمعه ولا في صلاه العيد يطلعوا فوق الباركينغ، يطلعوا بارتو. وهنا في الكارتي تاعي كاين مسجد تركي، في رمضان من الناس تجي تفطر، ولا بوليس على بالهم بلي لي ميزولمون اللي قال لهم يفطروا في الجامع في رمضان، يخلوا لهم يباركوا بارتو، ويجيبوا لا بوليس يعسوا عليهم. وقول له هو في هذه غير باش الحومه نزيدها تاعو، له. قول له هو في الحومه تاعو كنت تكون كريتيا مسيحي ولا كذا منه، وتخرج تضاف في الحومه تاعو السروال. كون سخاين مسيحي في رمضان يخرج مسكين جيعان يهز كاشكروت ولا السروال يهبطوا له، هما يحوسوا. وين مسيحي؟ وين مسيحي؟ دي ميزيلمون في بجايه صوتوهم، دي كلام ميزيلمون كبير، في بجايه في دي زوزو صوتوهم. كلام كبير. امين نهبطوا ما يتقلشوا، يحوسوا على العالم لو موند اونتي، يبربرهم يكاريسيهم او سونس دو بوال، وهما اللي يحكموه يهبطوا له السروال. لكن ما ذبحوش يضربوه. يدين ربي واش فو كرويي كي باللي الناس المثقفه واللي فاهمه وتضل تحكي على العلمانيه وتحكي على الاحترام الاخر عند روحكم جاهلين دواب؟ راهم شافوا هام لي جويف بالكيبا، المسلمه بالخمار، ويسوي عايشين مع بعض، يروحوا يجيبوا في زوج ولادهم من ليكول. اسكو نتايا يقدر ان بوديست، بون البوديست حنا عندنا اون سونسيبيليتي لازي، فيتنام حاربوا مع راك فاهم عندنا. اسكو ان كريتيان باغ اكزومبل في الجزائر ولا باغ ان جويف يقدر يخرج بالكيبا، ولا شيعي ولا اتي ولا كذا يقدر يعيش في الجزائر؟ السروال يهبطوه له، يطارشوا عليه بالحجر، يطارشوا عليه هذاك بابا، يطارشوا عليه بالكيسان تاع القهوه هذوك الثقل فيه السكر يا اخي، يبقى السكر هذوك كاس قهوه، فيه قهوه ثقيله يطارش به ريحو ترانكيل يا ولدي، ريحو ترانكيل. حنايا لازمكم تهربوا من البلاد هذيك، ما كاينش ماشي تابليكي العقليه تاع البلاد هذيك ليه تما هما ثاني. ما تخافش الجناس منا ومن راهم ناس ملاح، او حنا اللي محيونين. انا من في الجي انت من قسنطينه ما يقبلكش، ولا من يكرهك، يكرهك، او نتوما او حنا اللي طلع ريحو ترونكيل وتعلموا من الغرب القوي، الغرب القوي وهذه تعرفوا بها ولا ما تعرفوش. حنا نعتوا لهم في الاخر يقولوا العلمانيه التي زعما شغل يمعنيو هذو تاع العربيه، اللي هذو اللي يعرفوا يهضروا العربيه هذو تاع الاخوان والشقائق النعمان، تلقاهم يمعنيو باللغه العربيه العلمانيه التي تتباهون بها. شغل يمعني ما تمي شغل بيونا يا سمع انت العلمانيه هذه اللي قتهضر عليها وشو اللي نتباهى في المالي. السيد من قيم من تين زواق من تيس مسيلت عايش في الماريكان وشو ويقادروه ويستعملوا وعايش بيان. مهابل يا ربك مهابل. فلوغاغون تاع ايرما، اسمح لي نقدم نعاود لك على هذه. فلوغاغون تاع ايرما البارح العام اللي فات كنت في فلوريدا فاكونس، صرا لوراغون، ما كاش طياره، ما كاش البيس، ما كاش الترام، ما كان والو، تما تعيش متشرد. لقاتني واحد امريكان سقسي على اوتيل، قلت لي الضو ما كانش. قلت لها منا، بعد شفتني عطشان، قلت لي من راك جاي؟ قلت لها راني جاي من الايروبور ابي. قالت لي ما تخرجش منا، بلعت عليا، جابت لي الماء، غداتني لدارها ولادها، قالت لي ما تروحش منا حتى تسقم الحال. قلت لها نو معليش كريتيان، قلت لها انا الجيريان وجاي من الجيري ماشيتو. قالت لي ما تروحش، ما حوشت على الاسم تاعي. والناس في الفيسبوك درت لايف، قال لي الموت لامريكا، الموت للكفار، الموت للعلمانيه، الموت لي منا، الموت لي مليه. قلت لها هاهما اللي كريتي، هاهما ما يامنوش كاع بربي والرحاط، ما على بلاش بيك باللي انت ميزينمون ولا ولو، انت اترومان، رواح اقعد في الدار ما تروحش. فريد جينا تهضر لي على الاسلام والمسلمين، لا صاي سي دو باسي، نحطو عيش حياتك يا ولدي. من تضرب في الدويده والخبز ب 3000، الشواب ب 60000. ولدي ريح ترونكيل. اللحم دير 200000. جناح تاكل جناح تقسموها في 6 جناح تاع الدجاجه هذيك بركونا. وجيت تحكي لي هل يقبلون يا ولدي؟ واش من هل ما ربك عطاك لاسيوس، هز كون قافز دير فيزا وطلع. قال لك جلال، قال لك لاج جي 43 ans avec une famille, est-ce qu'il est possible؟ سي بوسيبل ينسكريه هو ومرته وولاده كاع ينسكريهم. هذه جلال سي دون لو كادر تاع لا لوتري. ومن بعد لوتر بوسيبيليتي اسكو كاين
Je sais pas. L'autre visa touriste. لاج دو 43 ans فيزا توريست يمدوا له الا كان خدام وماري يمدوا له فيزا توريست. ابري مول الفيزا توريست دخل ولاد للسكول وريح مع خوتك. تسمى ميم افيك لي زونفون لا فامي مي il faut quand même un minimum de thunes لازم على الاقل اللي تطلع واي واي لازم مينيموم باش ما تخلص الكرا تاع ان موا دو موا ابري سي تو. هنا امريكان كاع يخدموا ما كاش اللي ما يخدمش كاع الناس تخدم. انا يبان لي شوماج علاه كاين هنا في امريكان هادوك اللي الناس باسكو هنا كاين انديمينيتي تاع الشوماج جو بونس 750 دولار باغ موا يحبسوها لك من تلقى خدمه. بصح شكون يدوها؟ يدوها الناس اللي ما بغاوش يخدموا ولاد هنايا لي زاميريكان اللي بلاك اللي شي با اللي داير كوميرس اون بلاك دايرها نهار اللي يعيطوا له خدمه يقول لهم ما عجبتنيش باش يغاردي هذاك الشوماج. انا يبان لي طو الشوماج هنا ما اكزيستيش يبان لي ما اكزيستيش والله اعلم. جو بارل دو نيويورك باش نهضر على المدن الاخرين يعني نهضر على في نيويورك يبان لي بلي الشوماج ما كاينش كاع. قال لك ياسين لي فري دي زيتود يا ياسين قلنا 1500 كاك تكفي 1500 دولار تكفي جوست بور اون انسكريبسيون. كاين وايد تكفيه باسكو هنا كاين كوميونيتي كوليج صار له جو سي با كيفاش كوميونيتي كوليج كيفاش ندير له تراديكسيون جاي قل من اليونيفرسيتي تقدر تلقى دي انسكريبسيون رخاص وسيرتو من تخرج شويه اوت ستيت شغل تبعد شويه في لي زونفيرون في الدواوير شغل تطلع الكونيكتيكيت الالباني وكاع تلقاهم رخاص تلقاهم بريس كاع باطل كاع. كاينين وحدين باطل غير انا مانيش نشارشي بيان كاين ناس تشارشي غايه في لي سيت على تو سكي موان شاريتو كاينين هنا دي كوميونيتي كوليج باطل غراتوي. حنا دي زالجيريان باش يديروا جروب تاع دي زيتيديون هكا تلقاهم تلقاهم يهضروا 10% على لي زيتود 80% على لا ريليجيون و10% على البوليتيك وعلى ولد عباس. هذه هي سكين في الشيء ونخرج من هادو لي جروب تاع لي كوميونيتي الجيريان على خاطر هذا الشيء البروجي تاع حياته يمرك يمحرز محرز مراوغات محرز ضد ستوك سيتي ينسى خلاص ينسى لي زيدي في اليوتيوب ينسى يقب النار في اليوتيوب بدا يتفرج الاكس ويروح يرقد راك فاهم. هذه وبدا يخرج يقول لهم والله عيط لي واحد صاحبي من عندنا باقي لي نبيع لك الفيزا 25 مليون والله ما عرفت فين نبيعها ما نجي يا ولدي هاو امين عطاكم هذه نحكي هذه مدرسه الجماعه اللي حابين يخرجوا ها هي لا بروسيدور. اصدموا ما تخافوا ما والو اصدموا اقسم بالله ما غادي نحكي لهم اسمح لي غادي نحكي لهم غير هذا الباساج تاع الدراهم. من روحت لفرنسا واحد فاميلتي عطاني دراهم ما لقيتش ندير بهم دوك الدراهم درت بهم ديمارش تاع كومبيس فرونس كنت دير ديبلوم وقاعد شوماج دير ديمارش تاع كومبيس فرونس حماني على فرنسا جبت الانسكريبسيون شويه دراهم خلصت بيه نهار اللي خلصت الانسكريبسيون بقات لي 95 اورو في جيبي صاي غادي تبدا حياتك في الغربه في ليترونجي ب 95 اورو. ايوا بديت شويه قرايه من شويه خدمه من شويه قرايه شويه خدمه شويه قرايه بدلت ستاتي كوميرسون عاودت روحت لي زيتازوني زعما ساهله ما كاش حاجه امبوسيبل ما اكزيستيش. الامبوسيبل اللي هو اللي اكزيستي في الجيري امبوسيبل باش تبروغريسي امبوسيبل باش ترياليزي لو غيف تاعك اي بوي سي تو. قال لك هذا صفحه الغربه هي افضل صفحه. انا نظن صفحه الناس الغربه ملي نشوف غير واحد هكا تختار واحد في ليون يصور لهم في رمضان في الخبز وفي الزلابيه وكذا من يقول لهم شوفوا خاوتي شوف. ومن بعد كاين واحد لاباكار هكا شغل واحد العرب هكا ضربوا قاوري مسكين قال لهم بدا صور روحهم داير هكذا شفتوا ضربنا القاوري شفتوا القاوري وين عرفنا ما كان القاوري هذاك مسكين مضروب هو فرحان. هذا واش شفت انا في صحه الناس الغرباء هي الصح كما قال لك هي الصح وجوجل صح سي جوجل سي والصح كما قال لك فرانشي كوميونيتي هكذا لي فرنشي ان نيويورك. ديجا انا ما نروحش للامريكان ما نعرفش هذا اللونجلي خلاص يا زرق. لي فرنشي ان نيويورك لي فرنشي خدمه القش البيع يبيعوا ويشروا في الصوالح السكانين الروميت تكري تلقاهم هكا تلقى دي زوفر. حنا تاوعنا تلقى حاشا غير لي بيرفير يجيك بفو بروفيل تاع راجل يجيب بفو بروفيل تاع مرا يقولها روحي تكري معايا بعد ما يجي تكري تلقى راجل. هذه صرات هذه والله العظيم دي زالجيري هنا ادمين داير فو بروفيل تاع مرا يقولها روحي كري معايا من جات لقات راجل
قلت لها انا هضرت مع فلانه، قلت لها لا انا غير حشمت باش نقول لك وكاع اي كيما هكا. زعما هو لو كان جا اوبن مايند وقالها باللي دير ديبار انا راجل، كانت كابابل تجي تسكن هي شومبرا وهو شومبرا. مي باين باللي انت يا بيرفير كذبت عليها، قلت لها انا مرا من جات لقات راجل. مي تي كون راك عايش في امريكان تخمم كيما هكا. هادو ثاني صوالح، هادو امراض هنا كاينين في اخر من السلبيات تاع الجزائريين في امريكان. مي مانيش نعرف لي زالجيريان، لقيت انا لي زالجيريان وقفوا معايا في الخدمه في السكنه في بزاف صوالح. زعما الله يكثر صراحه خيرهم نحكيو وبارتو. على فئه، على فئه معينه، بارتو والناس كاملين فوالا عندهم. في فرنسا يضلوا في فوالا بالباس، وهنا في ليون في بلاص دو بون. بالك في الامريكان ثاني كاينه كاتيجوري تاع هاد العباد، ايزون سكون ابل لا كاين حوميزاسيون، ايزون لا حوميزي حوميزاسيون قهوه دومينو كاع، دومينو كاع النهار، دومينو كاع النهار في الامريكان. في القهوه. والله الناس تقرا الصباح وتخدم شويه، بعد تروح تقرا في الليل ودومينو اج 24 هكا وبيري بلو مارساي وكاع بلو مارساي هكا وشم هنا كيف شم هكا على عينيك فاهم. زعما زعما فريبه يضرب المعاني، يضرب المعاني. يا اخو لا اخوتي ماشي كيما هكا. يعيشوا لو غاف، روحوا حوسوا، روحوا فواياجوا. هنا تقدر تفواياجي في كونتينو. لا الا بغا ما عندكش لي بابي تفواياجي في كونتينو كاع اللي هو امريكان. دربها من كاليفورنيا تهود لميامي تطلع لفوق النورد داكوتا تروح لبوسطن. حاجه كبيره وصاي. قال لك انا دخلت للحبس، قال لك كنت في الحبس ولجوء وحب نهرب من النظام الجزائري. هذا سفيان قال لك دخلت للحبس. يتصل بي على الخاص، يتصل بي على الخاص. سفيان اتصل بي يرسل لي ميساج بريفي نهضروا في هذا السوجي. دركا قال لك الدراسه في فرنسا. دوك نكملوا مع الامريكان، نزيدوا نشوفوا كش ما واحد يحكي لنا على كندا، باسكو كندا ثاني سا واي اون ديستيناسيون ثاني مليحه للجزائريين. مليحه مليحه الجزائريين. وي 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 كاش ما كاين هذيك. ما باليش باقي لا كريم ولا كندا. انت عندك دي زانفورماسيون على كندا ولا؟ نعرف هذيك كيسموها الفيزا اكسبريس يحلوها ويديروا شغل. تقدر تقول جايه كيما لا لوتري، مي جا سيستم تاع لي بوين. ديبلوم يمدوا عليه بوين. باغ اكزومبل الا عندك دكتوراه عندك بلس 10. باغ اكزومبل الا عندك ماستر بلس 8. الا عندك جوست لا ليسونس بلس 6. ابري الا متزوج بلس 1. كل ولد عندك بلس 1. ابري الا عندك الا تميتريزي الفرونسي ولا خدمت في فرنسا عندك ديبلوم فرونسي ثاني يزيدوا لك دي بلس. شغل السيستم تاع لي بوين. ابري صاحبي دارها، كان ساكن معنا في فرنسا وعطاوها له راح لكندا دار ريزيدون بزاف بيرمانون. لي مي جو بونس مي ما نعرفهاش غايه. من ليميغراسيون دوبوي لا فرونس لي بلو فاسيل ليميغراسيون. فاسيل فاسيل واي بلو فاسيل. ما نعرفش بزاف على كندا. وهذه هي كاش ما تحتاجوا على فرنسا ولا نقدر نزيد نعاود باسكو مازال عندي ميزاجور تاع فرنسا. ميزاجور تاع ستاتيو ايتيديون ستاتيو كوميرسون. ميم شويه دي زاستيس. كاش حاجه ولا انترفيوني من بعد. يعني نخلي واحد من كندا يطلع ولا. يا خويا صافي بليزير. لا غير انا البليزير استمتعت يعني، بارطاجي لا غير والله. استمتعت سيرتو فوالا. ما ادريش باسكو انا فرنسا نشوف فيها نمشي دايما. كاين بزاف حوايج اللي وسوسوني منها. بديت نتوسوس من فرنسا شويه. ميم هي ميم سي ان بيي ايكونوميكمون ماهوش مليح. بيقول بون سي وا ماشي كون مليح. ميم لا 5 بويسونس 6 بويسونس ايكونوميك في لو موند. مي كاينه حاجه البلاد اللي من 2008 ما ديرش كيف يقولوا اكسيدون. نو ماشي اكسيدون نسيت كيف اسمه يا ربي لو بي اي بي. لو بي اي بي ما يطلعش. ما يطلعش ما كاش كرواسونس. لا كرواسونس فوالا ما كاينش كرواسونس دوبوي 2008. سي با نورمال راك فاهم. بون وي وي وي. الانفلاسيون ما كانش قاعده تزيد بشويه كون كومباري بين 2000. الشوماج راه يزيد بزاف. الشوماج راه بزاف. Chômage, ça dépend. Chômage, je pense que c'est le même problème que les États-Unis. Qu'il y a une partie catégorie de la société qui ne cherche pas du travail et qui se contente du chômage ou l'RSA. نو اسمح لي انا عشت في ليل شفت ناس بزاف ديبلومي دي جون كاليفي ما لقاوش خدمه ولا لقاو خدمه بيدون بوغ ان سميك بوغ 1400 1500 قولوا باغ موا. العرب سعد، تلقى واحد عنده ماستر تعطيه 1500 ها. قولوا العرب. قول وعرب لي دو. باسكو انا الشيء اللي راني نشوف
انا نشوف كما نقولوا انا ليون، كما ليون بالك ليون مش كما ليل، انا ليون 3% دو شوماج، الناس كامل تخدم تشوفوا. و 3% هذيك اللي ماهيش خدامه شكون؟ هما لي غوبو اللي يبيعوا لي ديلر، لي روبو لي بيعوا الزطله ولا ولي الارسه. زيترونجي، لي زيترونجي اللي يديو في الراسه ويخدموا في الكحله، يديروا يخدموا النوار. واه يا اخي يخدم في البلاك ويحرش هاك وهاك. مي خدمه كاينه، مي كاينه حاجه لو سالير شويه شويه. Le salaire par السميك. rapport aux pays anglo-saxons, surtout pour le salaire sur les cadres, surtout pour les diplômés dans certains domaines, nul. وي نول، Nax, وي نول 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 نول. nax par rapport aux pays anglo-saxons, mais en revanche, il y a des avantages en France. Après, France, normalement, الناس كامل على بالها comment ça marche France, كيفاش تطلع كيفاش دير كيفاش على حسب وي بالي على هذه شغل. انا حب بلوتو كندا لا سويس، الجماعه يحكي لنا على دوطر وي. كيما الماريكان. درك انايا واحد من الناس كنت حاطها باللي سي كازيمون امبوسيبل تعيش في الماريكان نو وتكون نو نو ديجري نو نو تخدم نو. ودير لي بابي تاعك باغ اكزومبل دون ما تيت انا تبان لي بلي سي امبوسيبل تو فوا. علاه باسكو فوالا نو يو نو اس اي طاح بوسيبل. عندنا عندي انا كان ما نكذبش عليك، انا كان عندي ان ابريوري تري نيجاتيف. كانت تبان لي بلي بلاد ما فيهاش لا سيكوريتي، بلاد سيستم دو نو سونتي نو نو تاعها، سيستم دو سونتي لي سوان سورتو في البريفي لي سوان غاليين. نو. الخدمه قلت امبوسيبل تخدم ان بولو زعما مليح ولا في الدومين تاعك ولا كون ما تكونش حبي يقول ما على باليش انا صعيبه، مي فهم كانت تبان لي هكذا ان بو فلو. نو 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 تخدم نورمال. وهكا والله فريمون فريمون في او يعقوب ولد خالتي. ها يعقوب تحب تروح طلع، هذا ولد خالتي تهلا فيه كون يحب. يعقوب اسمه يعقوب سويعد، تطلع يا يعقوب تكونتاكتيني اون بريفي. انت تخرج عليك لي زيتازوني، كنت تحب تسقسي على اي حاجه ولا الاخر او امين او يتهلا فيك. باسكو على بالي به يعقوب حس بيه باللي حاب يخرج بالناس لاج الناس كامل، سورتو على بالك اللي صغير في لاج وماهوش متزوج ما عندوش اولاد. ماش متزوج يعني يقدر يروح يغامر باسكو راه صغير، عنده الوقت يقرا، عنده الوقت يخدم، عنده الوقت يدير بزاف صوالح. اكزاكتومون كش ما خصك يعقوب روح عند امين سقسيه او يتهلا فيك. امين خويا ميرسي بزاف. بارك الله فيك. اني تايم شكرا خويا. منك، ولا غير ولا غير استفدنا بزاف، الجماعه باقيين مستفادوا. بلا جميل خويا، بلا جميل. عاد كاين بزاف دي بروسيدور الا قلي نزيد نشارشي عليهم باش نتكلم عليهم، باسكو طونك حاجه ما نعرفهاش غايه ما نجمش نقولها للناس. يعني هادو نشوفوا الناس شويه نعرف شويه دو نعرفهم. طون زون طون كان هكذا. نحكوا على حاجه، نديروا لايف على سوجي هكا، سوجي باين. فوالا اكزاكتومون خويا بارك الله فيك امين. قالت لك هي هذه فكره. الطفله هذه، قالت لك ايمان اون في تقدر وحدها نورمال ولا نو؟ هاي لا ديرير كيسيون. راهم بزاف، راهم هنايا دي سونتان تاع دي زالجيريان ساكنين هنايا، كارين في رحبه ولا كارين مع دي زاميريكان، ويقروا ويخدموا او ميم طون، ولا اللي يقروا جوست لي زيتود ولا يخدموا طون بلان. راهم بزاف، دي سونتان، سي جو بو دير دي ميليي كاع. جو بارل على نيويورك ونيو جيرسي. هذه قالت لك المعرفه ولد خالتي ديدينا. اه بيستون. صافي بارتي مي هذا تراديسيون دابا. سكسيزم، هذا سكسيزم. لا ولا غير ولد خالي وعلى بالي به على بالي به قافز على بالي به حاب يخرج. يلا يبارك، نعاونوهم ان شاء الله انه في نوتخ. امين خويا واش راح نقول لك ميرسي بزاف. بالك انا صراحه نصفك شي واحد بليزير. يهضر على كندا ولا على الانجليز ولا كان شي واحد يحب واي يهضر. سينو. سينو نهضر انا على فرنسا، نمد انا رايي في فرنسا ومن بعد داكور. ميرسي بزاف صحه حبيبي، خويا. ميرسي بزاف خويا امين. صحه. avec plaisir. صحه سمعكم. تعيش. صحة. ثانكس لوت امين نديدين. دو ريان خوتي، هذه هي عندنا نحكيو على الايديولوجي لي زيدي لا ولدي خلاص العظيم. باسكو هكذا جو بونس كو سي بلو اوتيل كو باسكو في الجزائر بور كيل ي ان شونجمون ايديولوجيك و ايكونوميك و بوليتيك في الجزائر سا نيسيسيت ما على باليش انا قد حرب ولا ان سياكل ولا صح حسام. اسمع لي يو اس اي بور ديبلوم ميديسين هضر لك كان يحكي على ميديسين. انا نخلي اللايف وعاود يتفرجيه. اسمع او حكى على لي ميدسان، قال بلي لازم ميزاجور، لازم ميزان روميزا نيفو جو كوا لا شي با كوا، لازم معفسه ليسونسيال. وحكى امين من بعد تقدري تو بو فيزيوني لو لايف. راني نخليه يعني من سيتي enrichissant et très intéressant.
هذه هي الهضره. ما على باليش اسكو فرنسا فوز انتيريس او با. انا جو بونس فرنسا راكم على بالك، ما بالكش كيفاش. انا فرنسا بون نورمالمون على بالكم بكل فرنسا كيفاش شكون اللي راه انتريسي بفرنسا يقول لي باش بروسيدور ديميغراسيون او كندا كوتي انغلوفون. جوستومون حسام راني نستنى في واحد صاحبي في كريم. راني نستنى في كريم باسكو المشكل على بالك بالكم يكونوا راقدين. دونك انا حاب كاش واحد يحكي لنا على كندا، على الاكسبيريونس تاعو في كندا. وراه نسيمه، بالك نسيمه تحكي لنا عندها، ما على باليش نسيمه واش من تقدر تحكي لنا. هاي نسيمه حابه تنترفوني. داكور ميرسي بوكو. كاين ديكالاج ديدين. يا با سوسي اون فا نخدموا السيت ماريا ديدين. الو. سالو نسيمه سافا. سالي. لا بس الحمد لله. واش راكي اختي لاباس؟ ما مرحبا بك وتفضلي. رانا ما باش اسكو سمعتي لو سوجي سونتي. كيفاش؟ لا بس الحمد لله. الو. فوالا نسيمه دا كنا نحكيو على وي. ليميغراسيون ونحوسوا على دي على انترفونون اللي يعطيو كي بارطاج افيك نو لور اكسبيريونس، يمدوا لي ديمارش. الو الو الو. وي. على كندا ما اكيد قلنا. تسمعين نسيمه؟ لا. مانيش نسمع فيك. وي الكونيكسيون راك في الجزائر، وين راك؟ سا بروف بلي مانيش في كندا، اللي في الجزائر. داكور راكي في الجزائر، دوك سمعتي راه تحكي لنا على ليميغراسيون في الجزائر. وي باسكو بون نتبع فيها من 2015. دونك جو جوج كو بدلي عندي assez un peu d'informations pour en parler. على كندا. دونك وي. دونك تفضل كونسيرنون. درك نسيمه جماعه. elle va nous expliquer la démarche, la procédure du Canada côté francophone ou la côté anglophone. Beaucoup plus côté francophone. C'est beaucoup plus côté francophone. francophone. فهمتي. تفضلي Oui. تفضلي يا نسمه، مرحبا بك. Oui. الله يسلمك. دونك نورمالمون كاين واحد لو فورمولير. دونك بون بور نهضروا على لا نديروا ليستوريك ان بو تاعها. سيتي افون سيتي لا فيرسيون بابيي. ومن بعد من بعد كنت نجري على بالك تنبلع في البيبان، الناس راهم راقدين باش ما يسمعوش الحس. انا انا حتى جو. ما قلت ما لك كاين مشكل، خذي راحتك با سوسي. فوالا. على بالك كينوضوا لك، راك عارف جزات شي كي داير كينوض لك كلشي ولا الرقاد، راك فاهم. ينوض تقول لك ولا با يقول سوسي. اسمع كوني نوض القيره. با سوسي با سوسي. دوكا دوكا. لك. الوغ قلت لك افون سيتي لا فيرسيون بابي. كانوا يديروا لا فيرسيون بابي يرسلوا. كانت ذاك الوقت كانت لو كوطا نو ليميتي. دونك كان يرسل على وقت الغفله هذاك نسميه. سيتي يرسل ولو طون اللي يلحق لو دوسيي تروح. دونك هذه سيتي جينيرالمون كاع افون 2000. ومن بعد جا 2015. سيتي لا ديرنيير فيرسيون بابي اون نوفمبر 2015. سي لا ديرنيير فيرسيون بابي. سيتي ترسل لي بابي تاعك. كاين اون ليست اللي كانت غير في الجورنال قبل ما تكون الانترنت وكلش. تلقى لو دوسي تاعك في الجورنال. بون جات نوفمبر 2015. من بعد بدلو ولا ترسل ترسل سيتي 2000. مانيش نسمعوا. الو الو. on t'a perdu نسيمه. ماناش نسمعوا، دوماج. كونيكسيون عيانه. دوماج دوماج. لا دوموند تاعك. حسام. الوغ فوالا نسيمه راني نسمعوا فيك سيميول. très bien. Alors قلت لك من بعد كان سيتي من بعد سيتي ماي 2000 juin 2015. Il y avait un site internet, oui, un site internet. الكليك الاول يفوت.
دونك داو 5000 personnes 5000 personnes اللي داوها. ومن بعد il y avait un deuxième quota en août 2016 تاني اللي كليكي الاول. دونك c'était sur le principe premier arrivé premier servi. دونك اللي كليكي الاول يفوت. و il y avait un formulaire تعمره هيتو. ومن بعد حتى لهاد الخطره رسلوا لهم راه في واحد 6 mois ولا رسلوا لهم هادوك اللي qui ont été sélectionnés باش اها يرسلوا لا فيرسيون بابي. باش يرسلوا لا فيرسيون بابي. اها سي بون. دونك الناس نورمالمون راهم لا بلوبار كاع رسلوا لو دوسيي تاعهم بابي. كاين سيغتان مي جو سي با كيس كيز اتوند راهم دايرين لهم في كيما لو فرانجان باغ اكزومبل راهم دايرين له تريتمون اون اتونت دوسيي اون اتونت دو تريتمون. دوسيي اون اتونت دو اها تريتمون on n'arrive toujours pas ما نعرفناش علاش هذه اون اتونت دو تريتمون. ومن بعد هاد جا عاود لو نوفو سيت كي سابيل اريما ا دو زير اي ام ا. A2R هاد A2R INA c'est ça اي ام ا اريما. Arima d'accord ماركيو اريما جماعة فوالا. Arima فوالا A2R IMA اريما. دونك هاد لو سيت ثاني تعمر كاين ان فورمولير تعمر لي ديبلوم تاعك لو باك لي ديبلوم بون تو سكي كاع نيميرو دو باسبور اي تو تعمر كلشي. وهنايا دونك le Canada a changé de système. ما ولاتش le premier arrivé premier servi. C'était par déclaration d'intérêt, c'est-à-dire elle va sélectionner اللي تحتاجه selon l'économie تاعها selon les compétences selon les compétences. Donc هنايا كاين يونا qui ont été sélectionnés من l'Europe parce que l'Europe عندهم un peu d'avantage علينا حنايا. Mais Mhm. ce qu'il faut savoir, donc على بالي غادي كاع يروحوا لو سيت يماركو كاع. Mais qu'il y a un système de pointage, qu'il y a un système de score sur les points. Il faut atteindre, pour un célibataire, bon, je parle pour un célibataire, il faut atteindre les 50 points. Les 50 points, min jibhom, bon, premièrement, qu'il y a la note, elle est le diplôme. Il y a le bac, ou une licence, ou un master, ou un doctorat, c'est pas la même chose. Donc ça varie entre 6 points, je pense, jusqu'à 10 points, ou les 12 points. C'est-à-dire que le تزيد في le niveau d'études, عندك 2 points de plus. بون كاين واحد لا ليست نتاع لو ستادير اتريبيسيون دي نوت راهم كاين ان طابلو يقول لك فوالا شاك كريتير عليه لي بوين. بون قلنا كاين لو نيفو ديتود ليسونس ماستر كذا. دوزيامون كاين لا فورماسيون اللي قريتها لا فورماسيون عليها لي بوين. باغ اكزومبل كيما انا فارماسيان كي درت عطاوني 0 بوين. ميدسان دونتيست نقول لكم من دروك عندكم 0 بوين. تسمى لي دومين ميديكال دومين تاع لا ميديسين ماهوش ما سوليسيتي ياكلش. بوشي عنده 12 بوان. دوك على بالك غضرب لي في راسي حوست انا غير وين نسكن ما عندناش بوشي فورماسيون تاع بوشي اش نفوتها نورمال. ما عندناش لا ما عندنا ما كاينش فورماسيون بوشي في الجزائر حرفه لازم باباك يكون بوشي فوالا. مي كاين كيما هادي بلومبيي كاين ميكانيسيان كاين هادو ثاني عليهم ان سيغتان بوان. دونك انا اللي نقدر نقول للناس دروك سيغ تقروا في الجامعه مي توجور il faut avoir une formation حرفه اكوتي. السونتر زرطي على روحك قري على روحك راك فاهم دمر هكا شويه هاك وهاك. المهم افواغ ان ديبلوم كاع الا ما خدمتش به معليش تلقاه حرفه في يدك نتايا. سي با Voilà. Donc, on a une attribution des notes qui m'a pour le moment les points un peu plus, c'est comptabilité informatique. معطينهم شوية beaucoup plus de notes par rapport les autres. Bon, كاينة هذه وقال لك ثاني وعليها كي قلت تكون لك ماري وعندك الاولاد ثاني راني كاين لي جاية. بوان ومن بعد كاين les points على l'âge. C'est entre 18 ans 35 ans عندك 16 points. ومن بعد يبدو ينقصوا les notes من 35 ans وتجي هابط وتجي طالع يبدو les notes يهبطوا. ومن بعد كاين بون هادو هما فوالا. وكاين لو تيست دو فرونسي. دونك غير بور سافوار كو الا كانت عندك فريمون لا فورماسيون اللي حقت اتون قبل ما نجي لو تيست دو فرونسي عندك l'expérience. Donc il faut avoir au minimum 6 mois d'expérience pour avoir un minimum de points parce que 0 points tu peux pas. كيما خويا ما عنده حتى ديبلوم حتى بغيت نترافيكي له ليكسبيريونس بليتو ما عنده ديبلوم ما عندهاش ليكسبيريونس. بغيت نترافيكي ليكسبيريونس نشري له هكا واحد 6 موا ولا قال لك راهم يفوتوهم اون جوستيس ويفوتوا هذاك اللي ما خدماش صدير بلوس دو 3 موا كون ما يفوتش. ماذا بيا هنا اللي عنده كاش عفسه يقول لي نشري له واحد 6 موا تاع اكسبيريونس باسكو راه عندها مونك دو بوين.
بكري كانت تندار كانت سيتي فاسيلمون تشري واحد 6 موا يسوفي تكوتيزي في لا كازون وتشري. دروك ولات نو باش تشريها نوتي داتي سي خصك تفوت اون جوستيس اي تو كوم سي زعما غادي يسلكوا البلاد زعما كتشري اكسبيريونس شكيلو سا. المهم من بعد قلنا كاين ليكسبيريونس عليها دونك سي وماشي سافي با دير باللي بلوس تو ا دو ليكسبيريونس بلوس تو اورا دي بوين. دونك entre 6 mois ou 1 an un an ou 3 ans دونك هادو كاع كيف بون من 1 an حتى ل 3 ans سي لو ميم بوينتاج. دونك عندك 6 mois عليها 8 بوين جو بونس و 1 an ما راحش عندي لا ليست قدامي. دونك المهم كاين ان سيغتان بوينتاج. ومن بعد كاين لو تيست دو فرونسي. لو تيست دو فرونسي بزاف يقول لك انا باغ اكزومبل قريت لا فورماسيون تاعي بالفرنسي، ولا واحد يقول لك نو انايا باغ اكزومبل قريت ميديسين اون فرونسي، ولا واحد يقول لك عندي لا ليسونس اون فرونسي. لي فرونسي برواحهم يفوتوا لو تيست دو فرونسي. دونك ميم لي فرونسي يباسوا لو تيست دو فرونسي. دونك خاص تفوت لو تيست دو فرونسي هذا يلو فو. دونك سوا تفوت لو تي سي اف سوا لو دالف سوا لو ديلف سوا. وهادو واحد ثاني على بالي غادي يقول لك اللي يقول لك كان عندي ديجا ان ديبلوم. لو ديبلوم دو فاليديتي تاعه 2 ans. دونك الا عندك ديبلوم قديم il faut repasser le test parce que يشد غير 2 ans. وفي هذاك لو تيست il faut avoir تاني un maximum de points. Par exemple B1, B2, C1, C2 c'est pas la même attribution des notes. D'accord. فهمت؟ ومن بعد وإلا بغيت pour renforcer encore un peu plus le test تفوت le test d'anglais. معليش بزاف لي بوين مي عليه تبروفي بلي راك بيلانغ ديجا سا فوالا. ايه pour booster le score le maximum. باسكو ما تلحقش لو سكور اللي هو 50 بوين ما يعطوكش. كاين اللي ردوا لهم على خاطر 1 بوين نورمال ما كانش. ومن بعد قلنا بون كاين لو تيست دو فرونسي تيست دونجلي وكاين واحد كسموه لا كاباسيتي فينانسيير عليها 1 بوين. كاباسيتي فينانسيير سي جوست ان فورمولير تعمره قال باللي انا جو في با ديبوندر دو فوتر سيستيم لي 3 ولا لي 6 بروميي موا. دونك جونغ شغل هكا تعاهدهم باللي زعما جو في انا نتحمل مسؤوليتي. ومن بعد كاين عفسه تاع اللي يكون ماريي وعليه الاولاد. دونك تكون ماريي عندك لي بوين على بون ماشي على مرتك ماشي على مرتك عندها لي بوين مي عندك البوين على لي زونفون ماكسيموم 3 ماشي اللي يحسب عندها 5 تاع الباز يعطوه بزاف لي بوين. عندك ماكسيموم 3 فاهم؟ زعما تقول تكثر ولا الباز باش يعطوني الماكسيموم دو بوين لا 3 تحبس. لا فيك تجيب 7 ولا 8 ربما يحصل به. لا ما كايناش. وكاين ثاني حاجات كاين اللي كيدخل مرته معاه مسكين طيح له كاع لي بوين. باسكو علاه باسكو راك دي فوا خاص المدام ثاني تكون عندها ان سيغتان نيفو باسكو هاد يحسبوا لها ثاني هي لي بوين. يحسبوا لها لي بوين ويحسبوا لها لو ديبلوم ليكسبيريونس اللي عندها. دونك هذه هي يحسبوهم لها. بون هادو هما الا لحقت هادوك لو بوينتاج تاعك سي بون تفوت ليطاب فيدرال. بون سي بون يزيفطوا لك السيرتيفيكا دو سيليكسيون. شوا على بالك رانا اون 2018 كان لي هذا وين لحقت السيرتيفيكا دو سيليكسيون جمعت 2011. لا دي اللي سمعت بها انا قال لك طول في دون في الجيري طول بزاف تحكم 2 زون ابوبري 2 زون. عندك الزهر اللي شدت لك 2 زون انا نقول لك جمعت 2011 هذا وراهم يردوا لهم. وي يونا باسكو كاين بون هاد اللي جمعت 2011 باسكو سي اون اكسيبسيون. كاين اللي يبقى يمرض فيهم في الميزاجور يقولوا له ارسل باسكو هما ماشي كيما حنا تعمل باب ولي نو كي يعطيك اون انتونسيون دو ريفو الاولى اون انتونسيون دو ريفو زوجه يقول لك بوستي لو سكور تاعك زيد في لي نوت تاعك ريباس لو تيست دو فرونسي باغ اكزومبل زيد في ليكسبيريونس راك فاهم. دونك كيما هكا بور بوستي هذاك لو سكور. ومن بعد يعطوا لك يبان لي دو انتونسيون دو ريفو كي يشوفوك ما تحركتش يعطوا لك لو روجي. ومن بعد تي شو وي مي جوستومون مع هاد لو نوفو سيستيم هاد اريما قال لك نورمالمون سا ديباس با لي 1 an باسكو دروك سي ولات فريمون سيليكتيف. دونك ديجا باش يسيليكسيونيك سي حتى يكون عندك يكون ديجا عندك لو سكور. صدق غير ما عندكش لو سكور ما غاديش يقعد يمرض في روحه انتونسيون دو ريف يولي يزيد يطلع يدي الدبلوم اللي خاصه على حسب ليكونومي تاع بلاده على حسب الستاتيو تاعك ويرفدك ديريكت. دونك هذه هو لافونتاج تاع هذا لو سيستيم اريما. دونك اللي يشوف روحه يشوف عنده ديبلوم تاعه ولي بوين تاعه شو واحد ما يبوستوليش غير هكا يبوستي باسكو بزاف د الخطره عمرو و ils ont fait la déclaration d'intérêt تاعهم mais ما عندكش لو سكور دونك il faut pas participer au moins avoir
ان بون سكور باش كي تدخل فوالا كي سواء ما تعرف تحرقش تدخل. كواعطك في الدخله بعد ما تحرقش كواعطك. Voilà, qui تكون عندك un beau score, tu auras plus de chances d'être sélectionné. يدخل كل طلقوا اريمون ماركي دخل الناس تهضر عليه كاين ما فاهم والو حاسب واحد يقول لك طلقوا اللوتري تاع كندا ودي كندا فيها لوتري لا لوتري لا والو الشعب هنا كاين موالف هذيك عقليه تاع الساهله تاع الساهله ايا تكل على ربي اودي ربي معانا وربي معانا وبصح اش درت انت. المهم من بعد تفوت ليطاب فيدرال هاد ليطاب فيدرال ثاني بور لو مومون هاد 18 موا دونك هادي ابري لا سيرتيفيكات دو ابري لو سيرتيفيكات دو سيليكسيون من بعد تقرا 18 موا الدوسي فيدرال ثاني يفوت على باريس على سيدني على كندا دونك هذا ثاني سا برون ان بو دو طون واللي فيه دير لا فيزيت ميديكال ومن بعد سي بون تدي الفيزا تاعك وراه عندك ريزيدون بيرمانون. هذا هو لافونتاج في كندا بارابور باغ اكزومبل فرنسا ولا سي دي لو بروميير جور راه عندك لا ريزيدونس بيرمانونت دونك هذا هو لافونتاج. سينون لا بارتي انغلوفون هي الي بلو رابيد. نعرف واحد ان تونيزيان والله قلعنا فيه رحبه en 2015 وبدينا منا نديرو هادي نديرو هادي نديرو هادي ومن بعد قال لي شوفي نسيمه انايا بور موا ما نبقاش نضيع في وقتي جو في انطامي ديريكت لا بارتي انغلوفون. ها هو جاب فيزا تاعه راه في واحد 15 جور جاب لو فيزا ديريكت صاي راه ماشي هاد الايامات دير لا ايه بارتي وي. انغلوفون. لا بارتي انغلوفون سي كيما هذه اريما اللي دارتها باسكو دونك لو كوتي انغلوفون فرانكوفون il a copié le système anglophone. راك فاهم لي هذه اريما سي entrée express mais en français. À la base, Arima, ça fait partie du système anglophone. Non, non, ومؤخرا non, كوبيا داكور. non, non. النهار الاول سيتي كانت كاينه الكوتي انغلوفون كي كومونسي هذا لو سيستيم تاع لا سيليكسيون اه ومن بعد درك و à partir le mois passé le côté francophone il a copié على le partie anglophone داروا هذه اه اريما. مي لا بارتي انغلوفون راها باديه من 2015 سيكسموها اونتري اكسبريس. اونتري كيفاش اكسبريس يسموها؟ اونتري اكسبريس اونتري اكسبريس اونتري اكسبريس. اونتري اكسبريس اي سي فريمون اكسبريس سي باسكو او بو دون اني تروح او بو دون اني راك تما في كندا. Ça, je pense que les conditions, ماشي كيف les caractères, les Exactement. points. Les critères, c'est plus difficile. Les tests, c'est plus cher. Par exemple, على بالك كيما لي تونيزيان والله شو دي الجزائر ما يخلوك تخرج ما يخلوك فيها يقتلوك هكا زعما والله. تيست دو فرونسي ايماجين تاع اسمه تي او اف يندار في الجي في الجي يدير 5 مليون 100 تاعنا. il faut avoir un C1 c'est-à-dire ميم كي تخسره c'est-à-dire تغيدك باش تعاوده دوك غير باش تفوت لو تيست عندك 10 ملايين دخله تاع عام خلصه تاع عام 5 مليون يا فاهم. ضرب. بزاف. لو تيست دونجلي تاني شير 2 مليون 900 دوك بيناتهم عندك 8 مليون غير لو تيست دونك غير الجماعه اللي باغيين يديروا اونتري اكسبريس يفو تسمح برونغ حتى سا اون 20 مليون، كونسيديراسيون تسمح حتى 20 مليون دو كوتي. بلوس بلوس باسكو كون تزيد لها لي تزيد لها باسكو تاني هاد لا بارتي انغلوفون خاصك دير اي دي او سي ليكيفالونس دو ديبلوم دونك هاد لي دي او سي يفو كونتي واحد 200 اورو تخلص عليه دونك ترسله حتى لكندا لو ديبلوم تاعك يمدوا لك ليكيفالونس باش يعطوك لا نوت على حسب ليكيفالونس تاعك تاع لو ديبلوم تاعك. ولا فيزيت دونك ميديكال مازال في تونس؟ نون قلعوها كاع ملي ناضت ولينا حنا في سيكوريزي يجي يديروا عندنا يجوا عندنا يديروا لا فيزيت توانسه كانوا يجوا هنايا راه درك في الجزائر راه في الجزائر. راهي في أوه. في الجزائر، تري بيان. نعم بفضل فخامته والامن والاستقرار نعم. فوالا الكادر ماشي الكادر الكادر بوتفليقه. هو هذه هي. هو تاني دونك قالوا لي دير كونتري اكسبريس هو تاني داير فيها. تسمى راكم تسمعوا يا جماعه، تسمى كوتي فرانكو الاخر فرانكوفون تسمى اريما، وكوتي انغلوفون اونتري اكسبريس. سي سا دونك il faut compter قلت لك الدراهم تاع الدبلوم ليكيفالونس دو ديبلوم يحسبوا على واحد 5 مليون تاعنا. il faut compter les tests de français هذه الا ما عاودش 8 مليون entre le test de français et le test d'anglais 8 مليون. حسب تاع لي تراديكسيون راها 100 000 الورقه دونك ايماجين دير كاع لي ريلوفي دو نوت دير لي ديبلوم دير ونزيدك حاجه وحنا تاني راه عندنا بروبليم بون صح نقول هذا من بعد نحكي لك عليه ودير الريزيدونس كاع كلش تو سكي حرف بالعربيه ما يقبلوش دونك il faut faire la traduction en anglais ولا en français خاص كلش بالعربيه كلش en français كلش دونك il faut compter هاد لي traduction تاني لي فري تاني تاع اش كاين اي وي والحاجه اللي راح تغبن بزاف لي زالجيريان
سي بروف دو فون. خاص يكون فريمون عندك الدراهم في لو كونت. يفو كونتي واحد 200 مليون تاعنا تكون في لو كونت بلوكي بوندون 6 موا. دونك 20 000 euros. هذه هي ابوبخي. دونك تكون عندك في لو كونت بلوكي بوندون 6 موا. هنايا لا لقيت كاش واحد كونفيونس يسلف لك ولا جو سي با كيفاش دير. apparemment اه les Tunisiens sont plus coopératifs علينا باسكو هما راحوا اكثر منا، هما ولي ماروكان. تلقى غير الجزائريين اللي يروحوا حبه حبه، ولا ما يبغوش يقولوا هذيك حاجه واحده اخرى باسكو الزاد شي فيه الطبيعه ثاني هكا ما اي يهضروش وما يخبرش يبخلك ما يبخلك يقولش، يبخلك ما في يهضروش. الكل فوالا. الوغ كو واحد عنده سوارد وعنده يعرف واحد صاحبه ولا اوليو يحطهم في لابونك على ما يحطهمش عند الكونت تاع صاحبه اكزاكتومون. يقدر حتى يدير من بعد ما على باليش انا لو كونيسونس دو دات والله عفسه ولقى كون يتوسوس ايه توا. جوستومون واه. هو يحسدك، هو كي كنت تقول له علاش يحسدك نورمال فاهم. اي كي تقول له علاش، قول له معليش باغي ندير ترافيك ولا يعطيك، تقول باغي نخرج من الجزائر يحسدك نورمال يعرقل لك. مسخرين انا قبل ما نطلع لفرنسا انا قالوا لي فرنسا كنت نشوف على مالي مع زوج مع جماعه قالوا لي فرنسا خلصت. قلت لهم انا كيفاه ميلا ما خلصتش وفرنسا خلصت. هي وكيفاه ميلا في الجزائر، الجزائر في افريقيا. واه البي بي تاع الجزائر البرودوي انتيريور بروت نايك تدخل اكثر عليه نايك بلا ما واه نحكيو على ايربوس. ماكدونالد بالك ماكدونالد ماكدو تدخل اكثر على الجزائر وتجي واه يقول لي مي فرنسا خلصت كلش. اش شغل الاوروبا خلصت ما بقاش الاوروبا خلصت. واه كاين السانكيام كان غير بويسونس ايكونوميك في الموند. نيمبورت كوا هذا نيمبورت هو كوا. زاد شيء كلش خلص. بادي يحب يحرم لك. وكاين الناس تامن على بالك، كاين الناس تامن تقول لك واحد اخر اقسم بالله هذا واحد عايش في كندا جا قال لي كان عايش في مونريال قال لي كاين جماعه قالوا له باللي سقساوه بصح قالوا له اسكو كاينه منها في كندا مخلصه فيكم الدويده. الدويده عباك واش هو الدويده كيما نتوما الحريره هذيك ولا ايه واه نعرفها. ايه اسكو مخلصه فيكم الدويده. قال لك كاينه غير الدويده السخونه هكذا قال لك الثلج والغاشي جاب الدويده سخونه هكذا قال لك تا جدران الدويده حاره في كندا البرد تضرب غير الدويده وخلاص. هذه حياتك يا رب ما كندا. والله كندا والله العظيم ما كان ساكن ماريكان قال لك القتيله قال لك تقوم تيريو فيك تخرج من الدار غادي تيريو فيك. نو وين شكون كندا البلد سي اللي اوتر شوز. شكون البلد العظيم؟ الجزائر. خويا فخامته احنا كل من صح. لا بروباغندا تاع فخامته ما عندناش وما يخصناش. يودي هنا واه خير لا خير لا هنا منهم كاع. لاش خير مش البلاد هذه البلاد اللي طير لك حبه ياغورت بالسيف في الاخر في واه الديسير. نيشان. جيت واه نقول لك نيشان. هذه زعما ما عندناش وما يخصناش حنا الحمد لله. واه وسي با الناس نكذبوا على يديباسا سيدي رواحنا، نكذبوا الماكله. على رواحنا، نكذبوا على رواحنا. با بلوس. عند روك ياكل ودار انجاز يودي الناس يحبس الماكله هذه وكذا الامورات هذه. هذه الماكله حاجه كبيره، هذه حل الماكله حاجه كبيره زعما تاكل مليح. كما قبيلات ملي كنت تهضر يقول لك على اللحم الحلال والحرام، على حنا ناكلوا اللحم حنا كل يوم. ماناش ناكلوا اللحم كل يوم. الا صح لك الدجاج راك درت حاجه كبيره. نكذبوا على رواحنا. نح اللي كنصح لك انا ماشي درك نعاير ولا انا كنت موظف في الجزائر. كنت نخدم في الجزائر في ايه الادمينستراسيون ايه وكنت متزوج وموظف ايه موظف. واه ما نكذبش عليك اقسم بالله كيبقاو دي جور. اي ماشي شي غير نزير تنزلهم. السنتوره. ماشي غير نزير السنتوره واه اللي تزيرني السنتوره ولا العظيم. والله اسم والله هذا لازم. واقع. قاعدين نضحكوا ولا سي لانفلاسيون بلاد فيها هاي ليكونومي حابسه مرتبطه بالبترول. يطلع البترول كاين السوار يطيح البترول ما كانش السوار لا تصعد الخطره. قال لهم او يحيى، قال لهم كاع يطلع البترول ما كاش صوارد. قالها لهم، قالوا باسكو كي يطلع غادي ما نقعدوش نبيعوا بزاف، دونك غير كيف كيف. زعما قد تحكم فوالا. ليا هذه قعدوا عايشين كيما هاد. بون قلنا على هذه سي بون. قلت لك هذاك السيستيم تاع تريبيسيون دي نوت. وكاين ثاني سيستيم دو نوميناسيون، ستادير تروح دير لا ديكلاراسيون تاعك ديريكت في لي فيل. كيما كاين مانيتوبا، كاين وحده ما نعرفش ننطقها اسمها برانسويك حاجه برانشويك. سي سون دي فيل في لا بارتي انغلوفون. تما ثاني ستادير الى هذيك لا فيل تشوف روحها باللي تسحق لو بروفيل تاعك تسيليكسيون ليك ديريكتومون. هي كي تو سيليكسيون. Donc, داكور. les barils dire entrée express, oui, je fais bon, le français, il faut avoir un C1. C1, c'est-à-dire il faut avoir un bon niveau de français. قدا الفرونسي سي 1 سي سا.
C1. Ouais, TEF. Le اه TEF, c'est relativement difficile par يجي rapport au كاين بي test 1 بي 2 ومن بعد سي 1 سي 2 سي C1, سا C2. Voilà. Voilà. اه Il faut avoir un وكاين C1. الدالف كاين الدالف جو كخوا الدالف Mais il y a في البارتي anglophone, il y a que le TEF. C'est le seul test qui se là, c'est le accepté. C'est le seul داكور test accepté. Ou même par دونك rapport les Marocains ou par rapport les Tunisiens, احنا 5 millions, c'est presque واحد الصالير تاع un mois et demi. انا كيما هاك نحسب. Pour un اه Tunisien, c'est salaire تاع 20 jours ou 15 jours. غير pour voir, c'est-à-dire غير باش تفوت انت